Auzubillah bismillah inni waliyallah barke borom Tuuba bismillahi rahmani rahim allahumma salli wa sallim wa barik ala man xaytuhu li wajhikal karimi yawma mawlidi haza yaxbuliku lillahi rabbil alamin inshaahu bi xidmatin haadin amin yaxbuliku lillahi rabbil alamin inshaahu bi xidmatin haadin amin وجرز الخدم والبخاء خدمت المختار ارتخاء مخالق الخقا كان أحمدا فوق جميل وزال كمدا ملك الذي لو خيام سمدا بنفس خاد به لأحمدا ودخل الخدرة والإرادة خاض لأحمد الذي أراد لأحمد المختار منزل العلم وذي الخيال سبقة دون سلم دعا النبي للعالي السمع بإذن خير الورى جمعي هذا الذي بصر والكلام لهدى مختار ما لا يلام هذه عبادة لمن أبى بسول في موضع مختار أبدي رسول أسدنا الدنيا وأخرى الله به ولا إله إلا الله ذلك فضل الله ذو الفضل العظيم نصل أبونا هذا النزيم أعبد الله هو رب العالمين إن شاء بخدمة هذا الأمين أعبده والله رب العالمين إن شاء بخدمة هذا الأمين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أحمد الجمة المرايا ودور مدح بذا الخديم أحمد ربي لله وإني أحمد وسيلتي له وإني أحمد إني على أحمد ربي أحمد فضلا وخير قولي إني أحمد هذا قال وإني أحمد لأن خير قولي وإني أحمد جاء إليك أحمد المكي وزاد أحمد كل علي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا